اليوم فيديو غادي بزاف. فيديو ديال اليوم لاي حيوان هذا الصوت، تحدي تخمين اصوات الحيوانات، تحدي معرفه اصوات الحيوانات. يلا نبداو الاخوان، يلا نبداو. يا بسم الله. واه شوفوا الدراري، السبع اسد شوفوا الدراري مع شمالو. ما تسوش بعدا قبل ما نبداو هاد الفيديو ديروا لايك وديروا السبسكرايب للقناه ديالي هكذا، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. يلا نبدا. سبع اسد المهم اي حيوان هذا الضفدع عرفتو؟ عرفت الضفدع. عصفور عرفتو؟ ايوا اي حيوان هذا الفيل عرفت سمحوا لي على الصوت الدرس ديال البطه. ليش زفشه؟ لا نعم. دابا الدراري بداو دابا الساعه. الذئب زفشه. لعب كلب. لا نسر. غراب. ما جبتيهاش اخوتي، ما عرفتوش صراحه. ما عرفتوش الاخوان. بينا ديما نمر جمل. بيتي بوبيري. فار ولا فار. لا الدراري دابا زاد صعاب. كاكيو هذا هو بوبيري الاخوان. طاووس ولا طاووس. دري ساكوني لا الدراري اغلاط بزاف. نمر تمساح. صراحة عمرني سمعت صوته الأخوة. سكو قرد. سنجاب. صراحة الدراري اللي بغيتو نربيو نديرو لايك. فيل بقرة. دب واحد القرن. شيك دب ولا نمر. حور. المهم الاخوان كما قلت لكم ما تنسوش ديروا لي لايك سبسكرايب تفعلوا الجرس. وما عرفتش بزاف ديال الحيوانات حيت اصلا انا كاع ما شفتو عمرني شفتو، اول مره غنشوفو معاكم هذا الفيديو. قسما بالله الاخوان ومبروك رمضان. اش نقول لكم، تهلاو ان شاء الله فيديو جاي. ولا عجبكم
هاد الكود صعيبت هذا نوليو نديرو كل نهار ان شاء الله في هاد رمضان هذا، الا السبت والحد نوليو نديرو كل نهار الا السبت والحد. اللي عجبكم قولوا لي، ما بغيتو ما بغيتوش بلاش. يلا peace and love. peace and love. أمي صافي. أمي كنت